يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم رح تكون معمول السميد. رح نعمل مع بعض أطيب معمول سميد ممكن تعملوه في البيت. تابعوا الفيديو للأخير لأنه إن شاء الله رح أذكر لكم تفاصيل كثير مهمة وملاحظات كمان كثير مهمة رح تساعدكم بشغل المعمول حتى تطلع معكم الوصفة ناجحة 100%. في البداية هون رح نحضر لعجينة المعمول. بس قبل ما نحكي عن عجينة المعمول رح أحكي عن الكاس اللي استخدمته. يساوي في الكوب المعياري 350 مل. هون رح نحتاج 4 كاسات من السميد الفرخة اللي هو بيحكوا له كمان الطحين الأصفر، واللي بيكون عنا السميد مثل الطحين. رح نحتاج كمان كاس من السميد الخشن اللي هو نفسه السميد اللي بنستخدمه للبسبوسة. ورح نحتاج كمان كاس من الطحين. بهيك عنا النواشف صارت جاهزة. هاي المرحلة احنا هون رح ننقع السميد بالدهن. طبعا مدة النقع أقل شي لازم تكون عنا 2 أو 3، لأنه حطينا زبدة. رح ندخل الصحن بالثلاجة. في حال لو ما حطيتوا الزبدة ممكن تخلوه برا الثلاجة زي ما بدكم، لأنه الزبدة عنا هون فيها حليب، فالأفضل إنه ندخل الصحن بالثلاجة. رح نحكي هون عن الدهن اللي أنا استخدمته. بالنسبة للسمنة هون احتجت 220 جرام. وبالنسبة كمان لنوع السمنة أفضل شيء إنكم تستخدموا السمن الحيواني، بيعطي نكهة طيبة في المعمول. بالنسبة للزبدة كمان هون استخدمت 100 جرام، والأفضل كمان إنكم تستخدموا الزبدة اللي بتيجي كمان حيواني. رح أحكي شغلة، طبعا برجع لكم إذا بدكم الزبدة أكثر من السمنة زي ما بدكم، بس أنا دائما بحب في معمول السميد إنه السمنة هي تكون الأكثر. هلا هون ذوبنا السمنة. طبعا هون لازم نحطها إنها تكون دافية مش سخنة. وبالنسبة للزبدة كمان لازم تكون عنا دافية. رح أحكي شغلة مهمة هون، لازم إحنا وقت لما نيجي نبس السميد لازم نحط السمنة والزبدة مع بعض. لا تحطوا السمنة لحال والزبدة لحال، فالأفضل إنكم تخلطوهم مع بعض وتحطوهم على السميد. هلا هون إحنا رح نفرك السميد بالدهن. كمان رح نحتاج تقريبا نص كاس من الزيت النباتي. رح أحكي شغلة بالنسبة للزيت النباتي رح نحطه آخر إشي حتى نشوف عنا السميد احتاج ولا لا، لأنه في أنواع سميد عنا ما بتشرب دهن، فالأفضل إنكم تخلوه لآخر إشي. بالنسبة لنوعية السميد اللي أنا استخدمتها احتاجت كمان معي نص كاس. مجموع الدهن اللي أنا استخدمته هون تقريبا 420 جرام. المعروف عنا كل كيلو سميد بيحتاج 450 جرام من السمنة. زي ما حكيت لكم هون أنا رح أتركه ليومين، وهيك عندي بعد ما تركته ليومين. طبعا خلال اليومين بظني أفرك في السميد وأحركه أقل شيء. طبعا لو مرة في النهار إنكم تحركوا السميد. هلا هون رح نحط المواد الثانية اللي هي كاس من السكر البودرة، ولازم تستخدموا سكر بودرة. رح نحتاج كمان ربع معلقة صغيرة من المستكة. طبعا أنا هون المستكة طحنتها مع السكر، وهاي هي حبوب المستكة. للي بيسألوني من وين المستكة، بنجيبها من عند العطار، ولازم تحكوا له المستكة الخاصة للحلويات. بالنسبة للمحلب هون رح نحتاج تقريبا نص معلقة صغيرة، وهاي كمان حبوب المحلب برضو بتجيبوها من عند العطار. هون رح نحتاج كاس من الحليب السائل. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي لأنه رح نذوب فيه الخميرة. بالنسبة للخميرة هون رح نحتاج نص معلقة صغيرة من الخميرة، وراح أحط معها معلقتين من السكر. رح نحتاج كمان حليب بودرة، ممكن تحطوا لحد نص كاس، بس أنا هون حطيت معلقتين كبار. طبعا رح أترك الخميرة تفور، وبعدها رح أحطها فوق السميد. آخر إشي رح أحط السمن العربي اللي هو نفسه السمن البلدي، بيعطي نكهة طيبة للمعمول. هو اختياري، ممكن تحطوا أي نوع سمن عادي، بس أنا دائما بفضل إنكم تحطوا السمن العربي. هون رح أحط شوي من الكاس، وأرجع أحط من نفس الكاس ماء الزهر. تقريبا عندي هون كمية ماء الزهر تساوي معلقتين كبار.
يعتبر ذوق شخصي، معاكم لحد نص كاس إنكم تحطوه على عجينة المعمول، بس أنا ما بحب تكون نكهته ظاهرة، زي ما بدكم أكيد. هون رح نحط طبعا كاس الحليب على دفعات، وعجينة المعمول هون رح تحتاج الكاس كلها. طبعا هو المعروف عن السميد بيشرب سوائل، فالأفضل إنكم تكتفوا في كاسة الحليب هاي، لأنه وقت التشكيل رح ناخد قطعة من عجينة السميد ونرش عليها مي، لأنها رح تكون معنا شوي ناشفة. كثرة المي في عجين السميد بشوي بيطلع معانا ناشف أو ممكن يكسى يعني بعد فترة، فالأفضل إنكم تحطوه بكميات محدودة. هيك عندي العجينة صارت جاهزة. هلا هون رح أتركها تخمر تقريبا مدة ساعة. رح نبلش هون للتمر. بالنسبة للتمر هون رح نحتاج كيلو من التمر. المطيبات اللي رح أحطها اللي هي السمنة تقريبا معلقتين كبار، بالإضافة لليانسون المطحون تقريبا رح أحط 3 ملاعق كبار، مع جوزة الطيب تقريبا ربع معلقة صغيرة، بالإضافة للقرفة رح أحط كمان معلقتين كبار. هون رح أحكي شغلة، ممكن تستخدموا بهارات الكعك وتحطوها على التمر، وممكن كمان تحطوا بهارات الكعك على المعمول نفسه، بس أنا على عجينة المعمول نفسه، بس أنا دائما بحب أحطها مع التمر، حتى لأنه البهارات الكعك هي شوي بتغمق المعمول، فالأفضل إنكم تحطوها مع التمر، طبعا بتعطي نفس النكهة أكيد. هيك عندي عجينة المعمول بعد ما خمرت تقريبا ساعة، أخذت قطعة منها ورشيت عليها شوية من المي، تقريبا يعني رشة خفيفة زي ما حكيت لكم، لأنها هي بتكون معنا شوي ناشفة، وحتى تساعدكم بالشغل ما تغلبكم في التشكيل. بس خذوا قطعة وحطوها بصحن زي هيك على جنب ورشوا عليها شوية مي. هون رح نبلش بالتشكيل. رح أحكي شغلة مهمة بالنسبة للخميرة، ما تخافوا منها، يعني هي ما بتعمل على نفس المعمول، لأنه إحنا حطينا نص معلقة صغيرة للكيلو، يعني إحنا ما حطينا كمية كبيرة، بس الخميرة بتعطي طراوة للمعمول. طبعا هون عندي صاروا جاهزين. هون رح نحكي عن طريقة التشكيل. بالنسبة للتشكيل هون أنا استخدمت المكبس تبع المعمول، ممكن تستخدموا القالب اللي بيجي على شكل خشب، وممكن تستخدم كمان الملقط الخاص للمعمول. بس صراحة يعني ما شاء الله القالب يعني سريع ما بغلب أبدا، وأنا طبعا أول مرة بستخدمه وما توقعت إنه يكون بهاي السهولة. في العادة أنا بستخدم قالب الخشب، هو بيجي على رسمات كثير، انكم ممكن انتوا تختاروا الرسمة اللي انتوا بدكم اياها اكيد. هون رح نحكي عن الخبز. بالنسبة للخبز رح نخبز على درجة حرارة 200. في البداية طبعا رح يكون عنا الفرن حامي، في البداية رح نولع الفرن من فوق حتى يصير لونه زهري مثل هيك المعمول، ونشغل الفرن من تحت. بهاي الحركة احنا بنحافظ على رسمة المعمول حتى انها ما تروح من عنا. هيك عندي المعمول صار جاهز. هلا هون بطلعه من الفرن وبتركه يبرد. وهي وصفتنا لليوم، إن شاء الله إنها عجبتكم، وإن شاء الله إنكم استفدتوا من الفيديو. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك للفيديو والاشتراك بقناتي، ويعطيكم ألف عافية.